song about the war in Gaza after the war. The day of the war, there was 23 days, sorry. And we called the song as 23 day because of the days of the war. And we created a song that we listened to. سموها حرب سامية هجوم على بلدنا عزمي ننسل أحيارة باب مقابل بارود جنود عدة شعب ناطق تبوت نموت فداء لغزة الصمود نعيش بشرف تعليق الحدود نضل على أمل حاضر مش محتاج مبرر تكرر صبرا يا غزة حمل جهادك أولاد المقاومة بحارب لأجلك عيش رجال ورجال نموت مع ثمن حرية شعوب بس كي اسمه نصر وإحنا في الدمار وراح نصر في الشيش وحدنا نحدد مصير القطاع بالحكم إمتى الحرب الجاية نحضر في حالنا دراما الموت مسلسل عربي عبري عربي فارسي بس مش محتاج دبلاج ها علماء سياسة عظماء تعزل في المخشعات تمشي الجنازة اخلاق من الحرق الغرض اضرب اهرب من رفع الاهتزاز اقرد بعلن ثقب الجدار لا عتعادوا هالجدار فا ما نحن غير الانتظار فالحصار يعني الجار اللي تصار ها حماس عباس ساسا حسبنا بطور رصاصة السلاح المحرم صعدنا مجاز واحنا عرنا كيف نجتازة جروح بالكف وكف كفا نسفن بعد الفسفور منطفى نازل على اعمارها عفوا والله المفتاح معاي ما خليت يطلع وغسلت قبل ما يطلع وست رحت وغسل من المدرسة سلام على السحور السلام يسلم عليهم لقيل الأوية أن نقول لا لفلسطين إذا كانت حملتنا مسؤولية أي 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 فلسطين مصطين كان مكان مكان حرب دمار بكل مكان أي لا بكم أطفال أموال أي أشغال إعدام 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 دماء صرخة من أمهات الغزة على فلسطينيات هاي أزمة حقنا نعيش ونموت على أرضنا نبتعيد بيد نحمي الأرض دمير جديد بس للطهر الانتقام الهب السلب على أهل الصور صار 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 كان يا مصار الدم اليوم مليون صار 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 كان يا مصار غزة مش تعلى مش تعلى نار مش تعلى نار مهما تلف ما بتلاقي الصحبة زي ما في بلادي نار لو حسيت بملل بفراق تعرف تعمل ايه علم الحلو الصحبة قلوبهم في ايديك لو حسيت بملل بفراق تعرف تعمل ايه علم الحلو الصحبة قلوبهم في ايديك مش بالكم كم كم نسبة عندي صاحبي هيك الحسبة كسبة انها تكون وتهون بصنون هي انها تمول لعيون المليان جنون بالضحكة هيك شاطة راس مخاطة اليوم اللي فيه انا تحت قلوبهم هابطة عندي رابطة نفسها حدي بدي او ما بدي حدي عندي
الاحساس ما حد بيملك قد اسمح لي افتح احترامات الكلمه الحانه ردي صاحبي اللي منكم الي ولا مني الكم ولا الا عليكم ولا علي الكم والوعد اللي منكم انكم قلوكم عندنا وعد الكم مدام بهمكم يفهمون انا كان همي منكم منكم اتحسر استعجل كل موجود بالصاحب اللي متأثر الا ما في مما اطهر والبعد عنكم ما في اخر اسمح لنا في يوم منا في يوم اذا اتاخر لو حسيت بملا قلبي فرق تعرف تعمل ايه علم الحلو الصحبه شموعنا حسيت نور فينا طرينا صحبتنا وقفتنا جنب بعض خفنا على بعض وقلقنا نجي عنا يفرقنا الله لا يقدر ويقدر نضلنا طول حياتنا مع بعض ايدينا في جنب بعض يعني مش مرض وقت الغرض افترض اعترض خط الحياة عشان تقلل منا احترماتنا في يوم لذاتنا عيش حياتنا خاصة بعضنا انا اخترت اصحابي بحمد الله من كل قلبي على هاي النعمة من ايد لايد لتنمو من اقسام اللقمة بحسد حالي على كل لحظة بكون انا معكم فيها بحسد حالي على صحبتكم شو لإلكم اللي من زمان ولحتى الآن أنا بدعي ربي يخليكم يحميكم يعطيكم اللي تتمنوا يجمعني فيكم على خير وحياتنا ليوم ما مات طرب ساعتنا للفرقة نكون إيد وحده وهذا اللي بدي إياه اللي كلنا بدنا إياه لو حسيت بملا قلبي فرق تعرف تعمل إيه علم الحلو الصحبة برجع انا من تاني وصاحبه هو الانسان اللي تحملني وقت الشده وكان الوحيد اللي موجود جنبي لما كانت الناس بعيده عني واحنا هنا بنمثل الصحبه بكل زمان كنا اخوان وكنا الدرج اللي يوصلنا لاي مكان واحنا اشترينا بعضنا وما في حدا يقدر يبعدنا عن بعض لانه من اول عرفنا الشي اللي ممكن يبعدنا سر بقلبي ما يطلع غير الهم وسرهم ما يطلع غير الي قلبي مفتوح لالهم وقلوبهم بدي بالنسبه الي والجمل ما يصير بناسنا بصير من الغير وغيظ العالم بينا من صحبتهم الي او من صحبتي انا لانهم الفهم المي وبمسك المي وبكذب احنا اصحاب رغم وجودنا في هالزمان المعدوم بنشيل اسم الصحبه بس احنا كسرنا الحاجز كنا الرمز القائم للوحده للصحبه الطاهره الزهره اللي بتجمعنا كلنا بهاي الدنيا لو حسيت بملل للدرجة دي مجازة بالستاين.